السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسن من زيكزون. مرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو ما تنساوش جيم الفيديو، سبسكرايب الى انتم جداد، اي بارطاجيها avec vos amis باش تاهم يستافدوا. نبداو على بركة الله. في هذا الفيديو on va voir les contraintes, les règles d'intégrité. C'est pas les contraintes d'intégrité, c'est les règles d'intégrité qu'on va voir. Par définition, les règles d'intégrité. Les règles d'intégrité sont les assertions qui doivent être vérifiées par les données contenues dans une base. Donc, c'est les assertions. Les règles, ce sont des assertions. C'est-à-dire, je mêle là, قواعد مهم qui doivent être vérifiées par les données contenues dans une base. Donc, doivent être vérifier par quoi les données contenues dans une base. يعني هذوك les données اللي غتحط في الباز دونو ديالك ملي تهز واحد لاسيرسيون ولا واحد الريغل، دونك خص ديك الريغل تكون فيريفي باغ هذوك les données. Donc on va voir هاد les règles. par exemple عندنا في الموديل relationnel شنو هما هاد les règles. Donc ce sont des règles structurelles, donc c'est-à-dire à la structure ديال les données. On a par exemple l'intégrité de domaine ou on a l'intégrité de clé, on a l'intégrité référentielle. Donc à la structure entre les données. Mais les données ديالك خص تكون عندي بعدا l'intégrité du domaine, l'intégrité du clé, l'intégrité du référentiel. Donc نشوفوا كل intégrité بوحدها. Donc, la gestion automatique des contraintes d'intégrité est l'un des outils les plus importants dans une base de données. Donc, ملي يكون عندنا واحد السيستم de gestion de base de données, خصو تكون فيه la possibilité انه يشوف automatiquement la gestion des contraintes d'intégrité. خصو يدير هاد الجيستيون ديال لي كونترانت، خصو يبقى يفيريفي هاد l'intégrité de domaine, l'intégrité des clés référentielles et ainsi de suite. Donc il a ما لقاش دوك لي ريغل فيريفي خصو يعطينا ايرور. Donc c'est ça l'importance نتاع هاد الموديل relationnel، حيت نقدروا نعطيو دي ريغل على هادوك لي دوني et ainsi de suite. Donc وكيكون هادوك لي دوني كونترولي، وملي lorsqu'on répond على toutes les règles، donc تنكونوا très assuré باللي دوك لي سيستيم ديالنا ولا لي دوني اللي حطينا راهما نيت كيما دونك كوم il faut. دونك ما غيكونوش دي بروبليم ولا دي زانومالي في لي ريزولطا ملي غنبقاو نديرو لانتيغوغاسيون تاع الباز دوني. Alors donc c'est pour ça toujours on utilise واحد système de gestion de base de données parce que تيجي هو فيه هاد الشيء كامل ديجا انتيغري، تيكون فيه هاد الفيريفيكاسيون نتاع لي كونترانت. دونك نشوفوا هاد لي كونترانت une par une. Donc عندنا par exemple l'intégrité du domaine. Donc les valeurs d'une colonne de relation doivent appartenir au domaine correspondant. Donc خصك ملي عندك la table comme ça ولا الريلاسيون ديالك، عندك واحد لاتريبيو ici، هاد لاتريبيو عنده واحد الدومين 1. دونك خص هاد لي فالور اللي غتبقى تحط في هاد لي بارتي، في هاد لي ليني ولا لي زون ريجسترومون، خصهم يكونوا دونك دي زيليمون تاع داك الدومين كوريسبوندون. Donc ils doivent correspondre ou appartenir au domaine correspondant. OK? Donc هاد الفالور اللي غتهز ici خصها تكون في هاد الدومين، هادي تكون في هاد الدومين ainsi de suite. Donc ما تجيبش ليا واحد الفالور خارجه من على هاد الدومين. باغ اكزومبل الا عندك ici في لاتريبيو، في هاد لاتريبيو عندك مثلا النوم، وتجي نتا تحط ليا ici في واحد الكولون ولا في واحد لا لين تحط لي 1. دونك هاد لو 1 ما غنلقاوهش في لو نوم باغ اكزومبل الا ما كاينش في هاد الدومين، دونك سي ان بروبليم. وهاد البروبليم خاصو يتفيريفيا ولا يتديتيكتا باغ لو سيستيم. دونك لو سيستيم دو جيستيون باز دو دوني، الا جيتي نتا درتي باغ اكزومبل هاد لي نوم دو تيب شار وجيتي نتا حطيتي لو 1 ولا شي حاجه كوم سا، دونك كو هذاك لو تيب نو جينير با ولا هذاك الدومين ما كاينش في داك الدومين، غيقول لك سي ان بروبليم. دونك غنقول لك
On ne peut pas stocker la donnée parce que il ne vérifie pas le règle de l'intégrité du domaine. Donc, c'est toujours avec les valeurs entre les colonnes et qu'on a des valeurs déjà donc qui appartient au domaine. OK? Donc, on a contrôle, on a la possibilité de contrôler les valeurs des attributs. Donc, il y a l'attribut non. تنكونطروليو هاد لي فالور ديالهم عارفين كيفاش هما الشكل ديالهم. دونك وتعطينا encore contrôle entre valeurs des attributs. Donc contrôle entre valeurs des attributs مثلا الا هزيت هاد الفالور وهاد الفالور بغيت ندير لهم واحد اوبيراسيون. Donc je peux faire parce que déjà j'ai déjà vérifié بان هاد الفالور كاينه في الدومين وهاد الفالور كاينه في هاد الدومين. Donc je peux donc faire هادوك les opérations ديال le domaine ou là applicable sur le domaine. Par exemple, le comparaison et ainsi de suite. Donc, c'est ça, le domaine. L'intégrité du clé. Les valeurs du clé première doivent être uniques. Donc, c'est ça la première. Et non nulles. C'est ça la deuxième. Donc, l'intégrité des clés. Ce sont toujours deux règles qui sont vérifiées. C'est que les clés sont uniques. Ce sont nul. Donc, unicité du clé. Donc, ce sont unique. Et unicité des appelés. Par exemple, les clés primaires d'une relation, il détermine avec les appelés les autres attributs. Donc, alors, les valeurs toujours uniques avec le colonne ديالها. Les valeurs اللي رايكو فيه تكون مثلا واحد جوج ثلاثة أربعة ما نلقاوش encore un parce que il y a un dit un ici ou un dit un ici. Donc, c'est un problème. Bon, au reste toujours donc il doit donc il déterminer des valeurs uniques. Ça الشيء اللي تجمعهم كاملين ما يتعاودوش مثلا عاوتاني هنا تلقى لي ميم فالور. دونك هاد لي فالور اللي غيكونوا عندك ici تلقاهم عاوتاني في هاد لا لين باسكو ما عندكش هاد لونيسيتي ديال لي زين ابليك. دونك فوالا بالنسبه للانتيغريتي. بالنسبه لهاد فالور نول donc il y a valeur conventionnelle pour représenter une information inconnue. Donc c'est-à-dire il a indiqué ما عرف واحد الفالور اش حطت فيها تتحط نول. Donc c'est-à-dire vide ولا خاويه. Donc bon donc نشوفوا encore l'intégrité référentielle. بالنسبه l'intégrité référentielle, les valeurs du clé étrangère sont nulles au sont des valeurs de la clé première auxquelles elles font référence. Donc d'abord ملي يكون عندك داك ملي يكون عندك الكلي étrangère هذوك لي فالور اللي غتبقى تحط في الكولون ديالو دونك خصهم يكونوا نول ولا يكونوا لي فالور ديال ديك لي بريمير auxquelles ils font référence. يعني غترجع لديك الريلاسيون اللي فيها كلي بريمير غتهز لك لي فالور اللي كاينين ديجا في لاطابل وحده فيهم اللي غتحط تماك دونك ولا غتحط نول. دونك وحده فيهم. دونك هذه هي لانتيغريتي ريفيرونسيال. باش ما نلقاوش مثلا في واحد الكولون نلقى في الكلي اترونجير جوج وملي نرجع لديك الريلاسيون اللي فيها كلي بريمير ما نلقاش ديك جوج اصلا. دونك ما كايناش. دونك غيوقع ان بروبليم الا بغيت ندير دي زوبيراسيون باغ اكزومبل ديك جوانتور اي انسي دي سويت اللي غنشوفو ابري. دونك غيوقع ان بروبليم. دونك سي بور سا خصها تكون سوا نول سوا تكون واحد الفالور اللي كاينه في لوطر ريلاسيون. دونك باسكو تكون عندك واحد ريلاسيون هنا وهنا ريلاسيون عندك ici l'attribut clé primaire وعندك في هذه هنا سي étranger. دونك الا لقيت باغ اكزومبل ici جوج وبالنسبه لهاد لا طابل عندي باغ اكزومبل غير ان سول انغيسترومون اش خصني نلقى ici خصني نلقى 1 1 1 1 في دوك لي ليني كاملين ولا نلقى نول. دونك نلقى نول. دونك الا لقيت باغ اكزومبل 2 تنرجع انا لهاد لوطر ريلاسيون تلقى بلي تنقلب على جوج. دونك ما غنلقاهش. دونك سي ان بروبليم. دونك ici c'est relation dépendante تعطينا هذوك لي relation dépendante حيت هاد الريلاسيون سي لي هاد الريلاسيون غراس هذاك الكلي étranger. دونك لي فالور خصهم يكونوا حتى هما. دونك الا عندي ici جوج خصني نرجع لهاد لا طابل نلقى ici 2. Donc les dépendances, liaison de 1 à plusieurs exprimées par des attributs particuliers. Par exemple, 1 à plusieurs, il a par exemple 1, ممكن تكون عندي في ديك الكلي étrangère
ندير la référence deux fois ou là plusieurs fois donc et ça marche donc mais ici خصو يكون une seule fois خصو يكون عندي 1 2 كلشي يكون unique donc voilà on va voir هادشي en détail ملي نوصلوا للبارتي ديال سميتو ديال هذيك l'algèbre relationnelle donc voilà donc c'est ça بالنسبه للانتيغريتي ريفيرونسيال خاصك الا عندك ici هاد الكلي الا هذا هنا عندك كلي étrangère وهاد الكلي étrangère هو ici كلي بريمير دونك خصك هاد لي فالور اللي غيكونوا ici سوا يكونوا كيريبيتيو هاد لي فالور اللي كاينين ديجا ici ولا يكونوا الفالور نول دونك هادو هما لي دو شوا اللي عندك تحط دونك باش تعطينا باش تحترم هاد لي ريغل ديال l'intégration référentielle. Bon. Donc, بالنسبة لي contraintes de référence, هاد لي contraintes اللي تنهضروا عليهم دابا علاش خصنا دوك لي فالور اللي كاينين في الكلي اترونجير يكونوا هما لي فالور اللي كاينين ديجا في سميتو في هذيك البارتي ديال الكلي بريمير باسكو عندنا هاد لامباكت ils ont un impact important pour les opérations de mise à jour. يعني ملي غتبقى دير السوبريسيون ولا دير سميتو ولا دير الميزاجور تموديفي دي فالور دونك il permet d'éviter les anomalies du mise à jour donc هنا هاد les anomalies c'est-à-dire les problèmes ولا les erreurs donc باش تيفيتي هادوك لي زيرور ملي غتبقى دير لي موديفيكاسيون ولا لي ميزاجور خصك تحترم هادوك لي ريغل دونك باغ اكزومبل عندنا هاد الكليون عندنا الريلاسيون عندنا هاد الشيما د باز دوني فيها دو ريلاسيون du schéma de relation le schéma الاولى الشيما الثانيه دونك هذا الشيء كامل هو الشيما ديال الباز دوني دونك هذه فيها نيميرو كليون نوم ادريس وهذه فيها نيميرو برودوي نيميرو كليون هذا ايترونجي وهنا الدات والكونتيتي دونك عندنا الكلي ايترونجير نيميرو كليون دون اشا دونك هذا دونك دابا الا رسمتي هذوك لي طابله عاوتاني غتلقى باللي غتكون عندك واحد الكولون ديال الكلي ايترونجير بالنسبه للطابل الاول الثاني وبالنسبه للطابل الاول غتلقى باغ اكزومبل الكلي بريمير هذا ها هو غتلقاه ايسي دونك بالنسبه لهنا غتلقاه في الدوزيام دونك هاد لي دو كولون لي اتريبيو مثلا عندك ايسي 1 2 خصني نلقى في هاد البارتي خصني نلقى 1 1 1 1 ولا 2 2 2 ولا كيك شوز ما نلقاش ولا نلقى نول ما نلقاش باغ اكزومبل 3 ولا 4 ايسي سو دونك لا عندي باغ اكزومبل 1 1 وحنا غاديين في هذوك لي زونغيسترومون دونك غنجيو الا بغينا نديرو باغ اكزومبل تيكون عند لو ليان عندك ايسي سي سا الكليون و سي سا الاشا دونك سي سا لا ميم شوز دونك عندنا الكليون والاشا وكاين لو ليان دونك لو ليان باسكو عندنا هاد لي كلي ايترونجير هذا راه كاين ايسي ودرنا الريفيرونس دونك كاين هاد لو ليان اونتر لي دو ils sont liés donc عندك الا بغيتي دير لانسيرسيون الا بغيتي دير انسيرسيون d'un in applet ولا tuple نيميرو كليون فيها تساوي x دون h الا جيت دابا هنا بغيت نانسيري في h سيتادير بغيت نزيد شي حاجه في هاد لا طابل دونك بغيت نزيد في هاد لا طابل واحد ان اوتر ليني ولا انغيسترومون دونك اش خصني نشوف فيريفي سي x existe déjà dans client دونك باغ اكزومبل الا جيت هنا درت جوج وحطيت هذوك لي زوتر انفورماسيون بيان سور دونك هاد اش غيدير السيستيم غيمشي يشوف هاد جوج دونك غيمشي من اشا يمشي للكليون دونك تمشي من هنا لهنا تشوف واش كاينه دو في هاد لا كولون وي غتلقى سي بيان مثلا الا عندك نول صافي ما غيمشيش يشوف باسكو ديجا نول درتي 3 باغ اكزومبل غيمشي يشوف راه ما كاينش هنا يقول لك راه بروبليم دونك هذه هي l'utilité ديال هذيك انتيغريتي دو ريفيرونس الا بغيتي تاجوتي في هاد لا طابل خصو يشوف لا طابل الاخرى دونك فهذه اللي فيها الكلي اترونجي دونك وعندنا اونكور بالنسبه للسوبريسيون دون ان ابليت ولا tuple نيميرو كليون اكس دون كليون دابا الا جيت عاوتاني بغيتي تمسح هاد السطر مثلا بغينا نمسحو هذا اوكي دونك اش غنديرو خصنا باسكو راه كاين لو لين اونتر هادو خصنا نمشيو سوا انتردير سي اكس اكزيست دون اش دونك غنشوفو هاد الكليون راه كاين عندنا ايسي دونك خصنا نقول له il faut pas السيستم يقول لي ما خصنيش نمسح هذا باسكو راه كاينين دي زانفورماسيون ولا دي دوني لي لهاد السطر في لوتر طابل ولا في لوتر ريلاسيون
اللي سميتها اشا. دونك خصني ما نمسحش، ولا اش خصني ندير؟ خصني نمشي ندير سوبريسيون اون كاسكاد، سيتادير غنمسح هنا ونمشي اون كاسكاد نمسح هنا، يعني سيتادير تمسح ici وتمشي اون كاسكاد تمسح. بون، ولا اش غدير؟ خصك تمشي لهادي دير لها نول، ترجعها نول بلا ما تمسح. Voilà. Donc, c'est-à-dire soit modifié en cascade X nul dans H. Donc, c'est ça l'importance ديال هذا. وهذا الشيء غيكون très important بالنسبة لي données اللي تيكونوا حساسين بحال H نيت إلا عندك واحد. دونك بالنسبة لي كوموند نتاع الكوميرس ولا شي حاجة كوم سا، دونك إلا مسحتي مثلا واحد الكليون خصك تمسح هادوك لي زاشا ديالو كاملين نيت. فوالا. Donc, modification, بالنسبة للموديفيكاسيون إلا بغيتي تموديفي واحد النيميرو كليون إكس و إكس إي بريم دون كليون. دونك إلا جيت دابا هاد دو بغيت نرجعها مثلا 3، سي بوسيبل نرجعها 3 كوم سا. اش خصني ندير؟ ولا نمشيو كاع لهاد 1 نرجعوها 2، نرجعو 2. كيس كيل فو فير؟ خصنا سوا انتيغدير، سوا نقولوا له سي امبوسيبل، سوا modifier en cascade. C'est-à-dire que je modifie هنا 2 ونمشي لهادو ندير لهم 2. Parce que on a toujours le lien entre les deux relations. Donc c'est ça بالنسبة les contraintes de référence. Donc c'est très important. تعرف هاد les trois c'est bien. Donc c'est ça encore بالنسبة la vidéo en général. نشوفوا في la suite إن شاء الله les formes normales اللي هما دونك تيكونوا في les examens bien sûr. دونك كيفاش انك تاخذ دي رولاسيون ولا دي شيما دو باز دو دوني وتترجمهم لدي شيما اللي ما فيهمش دي زانومالي، c'est-à-dire اللي ما فيهمش دي زيغور. دونك سي سا لوبجيكتيف ديال هاد سميتو دي فورم نورمال، ولا سي دير لهم لا ديكومبوزيسيون تاع لي رولاسيون. دونك هادشي غنشوفوه ان شاء الله في لا فيديو الجاي. دونك ما تنساوش encore j'aime la vidéo, subscribe et partagez avec vos amis. Bon courage.